سلام سلام، مرحبا بكم مرة أخرى في قناتي. اليوم حبيت نشارك معاكم الوصفة تاع العصبان، يجيك بنين وطيب زبدة ومعاك la sauce الخاثر اللي يجيب الحمص على وصفة أمي. كملوا لي الفيديو حتى الاخر باش تستفادوا منه. راح نبدا بالمصارين، نكون déjà غسلتهم مليح وغليتهم بالقارص. نزيد عليهم طماطم، كعبه تاع طماطم كبيرة، زوز قرون تاع فلفل حار وحلو، يبقى اختياري، كمية كبيرة تاع معدنوس، دبشه، حمص، مغرفه كبيرة تاع طماطم مرحيه، ومغرفه كبيرة تاع هريسه. نزيد عليهم راس تاع بصله يكون كبير شوي، ومغرفه كبيرة تاع ثوم مرحي، نزيد عليهم زوز مغارف يكونوا شوية معمرين تاع روز، ونكمل نزيد نفوحهم. نزيد عليهم فلفل اكحل، فلفل احمر، كركم، وفحة مخلطه تاع اللحم، زوز مغارف تاع زيت ولا ثلاثة، نزيد عليهم نعناع شايح راح يدير goût باهي في العصبان. نخلط كلش مع بعضاه باش يشرب لي الفواحات، تتفوح لي المصارين مليح. انا هنا زدت عندي شوية ريه زدتها فيهم. نخلط كلش مع بعضاه باه يشرب لي الفواحات. نجيب الكرشه بعد ما وجدتها مغسوله منقيه كامل، كاين اللي كرطها وكاين اللي خلاها كيما هكا، كل واحد وطريقته. نعمرهم بالحشو، ما نعمرهمش ياسر لانهم بعد في la sauce راح يتلموا باه ما تفلقش لينا في la sauce. خلوها شوية فارغة، مش ياسر، شوية مش مزيره بالحشو ياسر بشكل هذا. كنت déjà اللي محلولين خلاص، كنت خيطهم خليت فيهم فتحات صغار، نكمل نعمرهم وبعد نزيد نكمل نخيطهم، نكمل نعمرهم كامل بالشكل هذا ونرجع لكم. راح نوجد العصبانه تاعي ونطيبها. خيرت زوز كعبات كبار درك راح نطيبهم. نسحق راس بصله كبير، كمية تاع ثوم، لفاحات، هريسه، طماطم والحمص. نبدو بسم الله. في الكوكو تاعي درت واحد 4 مغارف تاع زيت، يسخن شوية الزيت ونحط عليه العصبانه تاعي. نزيد عليهم راس تاع بصله كنا ربيتو، كمية تاع ثوم، واحد المغرفه هكاك الكبيرة معمره، ونقليهم في الزيت هذاك، نقليهم حتى شوي. نزيد عليهم الفواحات، درت فحم مخلط تاع اللحم، فلفل احمر، فلفل اكحل، ملح وكركم وفلفل احمر الحار. ونكمل نقلي كلش مع بعضها بالشكل هذا. نزيد مغرف كبيرة تاع طماطم تاع البيض، ومغرف تاع هريس. الحار يقعد ديما اختياري، كاين اللي ما يحبوش الحار مش هم حتى مديرين. نكمل نقليهم مليح. ودرك باه نمرقهم بالماء المغلي باه ما يجوش صامتين. الماكلة بالماء البارد تتقلب بالماء البارد تجي ماسطه. نغطي العصبانه كامل بالماء، نغمهم بالماء كامل، نزيد عليهم كمية تاع الحمص، نقفل عليهم la cocotte حتى يطيبوا مليح. بعد ما خسر لي la sauce تاعي حطيت فيه قرين فلفل وزدت عليه رشه تاع معدنوس ودبشه. شوفوا لي جمال les vidéos، ان شاء الله يا رب يكون عجبكم، تكونوا استفدتوا منه وتستفيدوا منه ان شاء الله. ما تنسونيش بالاشتراك والدعم في الفيديو.